يا ربي رؤيتك رجائي وإلى الجنات. السلام عليكم ورحمة الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أخواتي كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ أحوال طيبة؟ كنتمنى إن شاء الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير في أحسن الأحوال. ربي يشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. كنتمنى أخواتي تكونوا كاملين بخير وعلى خير ومزيانين وما خصكم حتى شي خير بإذن الله. كما كنعرفوا أن الأيام ما بقى والو، تجي المدرسة ويجي الروتين اللي الإنسان كيتعود عليه مع وليداتو، مع الاستيقاظ بكري، مع نمشي للمدرسة. مهم سبحان الله العظيم الأمور كتبدل، العكس ديال الصيف. يعني الصيف كنعرفوا أن كتكون عطلة والإنسان في الليل ما كينعسش وفي الصباح كيصبح ناعس، يعني سبحان الله الأمور كتبدل. فإن شاء الله نسأل الله سبحانه وتعالى يجي هاد الدخول المدرسي يكون إن شاء الله كلشي الأمور مزيانة وترجع الأمور كلشي الوليدات يرجعوا للمدرسة ديالهم وتعاود الروتين ديال الإنسان، يعني اللي كان كيمشي للمدرسة ديالو، اللي كان كيمشي للمسجد كيحفظ. أي إنسان كيزاول الأمور في الحياة ديالو يرجع لينا بكل صحة إن شاء الله وبالنشاط والحيوية. يعني الإنسان تبارك الله جاز الصيف وبدل الجو وبدل الطاقة، كما كنقولوا الطاقة السلبية. يعني الإنسان كيخرج كيتلاقى بالأحباب ديالو. كنعرفوا الصيف سبحان الله العظيم كيجمع الناس، كيجمع العائلات، كيجمع يعني الناس اللي كتبغي، طبعًا كتشوف الناس اللي كتبغي والناس اللي عزازين عليك. وكنتمنى أي إنسان يعني يلاقاه الله سبحانه وتعالى مع اللي عزيز عليه واللي بعيد عليه يجمع الشمل ديالو. فاليوم أخواتي غنتكلموا على الثقة بالله سبحانه وتعالى، كيفاش تكون عندنا واحد الثقة بالله كبيرة، ويكون عندنا واحد اليقين بالله سبحانه وتعالى، باش هكذا الأمور ديالنا كتكون مزيانة وكتكون أي حاجة بغيناها في الحياة إلا وكتكون سهلة مسهلة ميسرة بإذن الله. أول حاجة ما خصناش نشكيو، لا تشتكي من الأيام فليس لها بديل. يعني الأيام الإنسان ما خصوش يقول الأيام عملت لي والأيام اللي جازت ما عملت حتى شي حاجة في الحياة ديالي يعني ليس لها بديل. أي يوم كيمر في الحياة ديال الإنسان إلا وخصنا نستغلوه بالدقيقة، بالثانية، بالساعة، يعني بكل ما كتحمل المعنى بالكلمة من ناحية الساعة ديال الإنسان، لأن الساعة غيسألنا عليها الله سبحانه وتعالى، اليوم غيسألنا عليه الله سبحانه وتعالى. فما نبقاوش نشكيو بالأيام ونقولوا الأيام عملت والأيام صنعت. راه بالعكس الأيام حنا اللي خلقنا الله سبحانه وتعالى لهاد الأيام، حنا اللي خصنا نعرفوا كيفاش نسيروا الأمور ديالنا في هاد الأيام، وتكون كما قلنا أول حاجة هي الثقة بالله سبحانه وتعالى كبيرة واليقين بالله سبحانه وتعالى. ثاني حاجة أخواتي ما نبكيوش على الدنيا، لأن آخر ديالها الرحيل. يعني مهما بكينا ومهما قلنا الدنيا ما عطاتناش ولا كنشتكيو دائما الدنيا ما عندناش الحظ في الدنيا، ما عندناش الزهر. بزاف الناس كتسمعهم كيهضروا بهذا اللفظ هذا، لأن أنا ما عنديش الزهر في الحياة وما عنديش الزهر في الدنيا. وشوف الناس، شوف الناس، شوف الناس، حنا كنشوفوا غير المظاهر. يعني الناس كنشوفوهم غير من الجوهر، من الخارج، ما كنشوفوش الناس من الداخل ديالهم شنو كيعانيو. ولو ان الناس كيبانوا لنا مزيانين، كيبانوا لنا كيعيشوا واحد الحياة اللي هي فيها الرفاهية وفيها يعني فيها كل شيء، ولكن ما كنعرفوش هاد الناس هادو شنو كيقاسيو في الحياة ديالهم، شنو كيعانيو. يعني حتى شي واحد ما خلقه الله سبحانه وتعالى كامل مكمول في الدنيا. الكمال لله سبحانه وتعالى، سيد الخلق سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. وما كانش يعني ما كانش عنده كل شيء في الدنيا. راه كان عانى من الفقر، عانى من الجوع، عانى من يعني من قلة الملابس، على يعني سبحان الله العظيم كمال لله سبحانه وتعالى. باش تعرف الدنيا هنا حقيرة. ما تقولش انا ما عنديش الزهر ولا أنا الدنيا ما عطاتني شيء ولا انا من دون الناس. يعني عرف بان الدنيا المصير ديالها والاخر ديالها هو الرحيل. اي انسان فينا عاد يرحل. واجعل الثقة ديالك بالله سبحانه وتعالى ليس لها مثيل. يعني الإنسان سبحان الله العظيم ملي كيكون كيثق بالله سبحانه وتعالى وكيقول أنا ربي غادي يعطيني، ربي غادي يرزقني، دائما تفائلوا بالخير. دائما نقول أنا ربي الحبيب مادام أخر عليا واحد الحاجة إلا غيعطيني واحد الحاجة
ما هي أحسن، مادام أخر عليا واحد الحاجة ما عطاهاليش الله سبحانه وتعالى إلا والله سبحانه وتعالى مخبي عليه شي حاجة اللي هي مزيونة، شي حاجة اللي هي ما يتصورهاش العقل ديالي، مادام أنا ربي ما عطانيش هاد الحاجة يعني واحد الثقة تكون عندنا بالله سبحانه وتعالى كبيرة كبيرة بزاف، يعني مرة ما يكونش عندنا ذرة شك في الله سبحانه وتعالى أن الله سبحانه وتعالى ما كيرحمناش ولا الله سبحانه وتعالى ما عطاناش حيت ما كيبغيناش ولا الله سبحانه وتعالى يعني ما رزقناش بواحد الحاجة اللي حنا طول حياتنا حنا كنتمناوها، يعني أي حاجة نقولوا خير بإذن الله خير، مادام يعني عطّل عليَّ الله سبحانه وتعالى هذيك الحاجة ولا هذاك الأمر إلا والله سبحانه وتعالى باغي لي الخير ولا غادي يفاجأني، يا ما يعني إذا ما فاجأنيش في الدنيا أكيد غيفاجأني في الآخرة، هنا دائمًا نخلّيو الأمل ديالنا بالله والثقة ديالنا بالله سبحانه وتعالى، كما قلنا ليس لها مثيل. وتوكل على الله سبحانه وتعالى، دائمًا خلّي التوكل واليقين ديالك بالله سبحانه وتعالى يعني كبير، دائمًا توكل على الله، فإنه على كل شيء قدير، كنتوكلوا على الله وكنقوموا من واحد الأمر ماشي نعملوا واحد الأمر ولا ماشي يعني نعملوا واحد الشغل ولا ماشي واحد المطاع اللي حنا ما عارفينش المصير ديالو، يا سواء كنا عارفين ولا ما عارفينش، دائمًا توكلوا على الله سبحانه وتعالى. كنا ماشيين للعمل ديالنا، كنا ماشيين للدراسة ديالنا، كنا ماشيين شي أمور نقضيوها، دائمًا قبل ما نخرجوا من البيوت ديالنا نتوكلوا على الله سبحانه وتعالى، يعني دائمًا، دائمًا هاد التوكل على الله ما عمره يخطانا، لأن الإنسان ملي كيمشي وكيتوكل على الله سبحانه وتعالى، فأكيد الله سبحانه وتعالى ما عمره غادي يخيب الإنسان المتوكل، يعني المتوكلين على الله سبحانه وتعالى ما عمرهم سبحان الله العظيم كيخيبوا، حتى وإذا كان مثلًا غادي يوقع لك شي حاجة في الطريق ولا هذاك الأمر ما غادي يكملش ولا شي حاجة، فربي حبيبي كيكون معاك وكيعطيك واحد الصبر وكيعطيك واحد الرضا وكيعطيك واحد اليقين وكيعطيك سبحان الله العظيم. يعني هاد الأمور إذا عملناها إذا قمنا بها في الحياة ديالنا اليومية، فأكيد الحياة ديالنا غتبدل يعني 100 درجة، غتبدل واحد الدرجة كبيرة، كبيرة بزاف، وأي إنسان يعني عمل هاد الأمور هادي غادي تشوف واحد التغيُّر، واحد يعني ماشي التغيُّر اللي هو بسيط، واحد التغيُّر اللي هو سبحان الله العظيم كبير، كبير بزاف، يعني نتينا مع راسك كتحس بواحد الراحة، بواحد الرضا، أن الله سبحانه وتعالى دائمًا معايا، واخا مثلًا ما تيسرليش بعض الأمر ولا بعض الأمور، ماشي مشكل، يعني أكيد الله سبحانه وتعالى مخبي عليه شي حاجة، دائمًا نظنوا خير، يعني الظن اللي هو حسن، لأن الإنسان ملي كيظن بالله سبحانه وتعالى ظن خير، الله سبحانه وتعالى اللي قال الله سبحانه وتعالى: "أنا عند حسن ظن عبدي بي، فليظن عبدي بي ما يشاء، إن ظن خير فخيرا هو وإن ظن شر فشرا هو." يعني ظنيتي بالله سبحانه وتعالى خير، أكيد الله سبحانه وتعالى يعطيك الخير، ظنيتي بالله الشر والعياذ بالله فأكيد غتلقى الشر، دائمًا حنا كمسلمين كمؤمنين بالله سبحانه وتعالى نظنوا بالله سبحانه وتعالى خير، وأي أمر في الحياة ديالنا نقولوا خير إن شاء الله، مادام ما كملش إلا وهو خير، إلا والله سبحانه وتعالى جعل فيه خير. ودائمًا شغل راسك بذكر الله سبحانه وتعالى، دائمًا اجعل القلب ديالك منشغل بذكر الله سبحانه وتعالى، لأن الإنسان ملي كيذكر الله سبحانه وتعالى كيجد كل ما هو جميل في الحياة ديالو، دائمًا القلب ديالك كيكون منشرح، الصدر ديالك منشرح، الأفكار يعني السلبية سبحان الله يعني ملي كتذكر الله سبحانه وتعالى هاديك الأفكار السلبية اللي كتكون في الدماغ ديال الإنسان سبحان الله، يعني ديك الساعة في رمشة عين كتغير كترجع للأفكار الإيجابية، يعني الإنسان اللي كيكون كيفكر مثلًا دائمًا بالشر وكيفكر بالسلبيات ودائمًا أنا علاش وكيفاش وكيبقى يدخّل يعني الوساوس الشيطان معاه، فأكيد ما غيبقى يذكر الله سبحانه وتعالى كما قلت لكم أخواتي كما غيبقى يذكر الله سبحانه وتعالى باللسان ديالو طبعًا اللسان مع القلب، فسبحان الله العظيم يعني كيرجعوا أفكار إيجابية يعني هادوك الأعصاب اللي كيكونوا فيك وديك يعني الحياة اليومية وديك الضغط النفسي، سبحان الله العظيم نتينا بيدك كتقول واش أنا كنت هكذا، واش أنا يعني سبحان الله العظيم الشيطان كيفاش كيأثّر على الإنسان، وحتى حنايا كيفاش كنخليو المجال أن الشيطان يدخل ويأثّر علينا لا سواء في الدماغ ديالنا ولا في القلب ديالنا، فنسأل الله سبحانه وتعالى الثبات. كذلك أخواتي ما ننساوش الاستغفار، لأن الاستغفار يزيل الهم.
الاستغفار يعني يجلب الرزق سبحان الله، كما قال الله سبحانه وتعالى: وقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما نسوش الاستغفار، فالاستغفار أخواتي هو الدواء الوحيد للإنسان، هو يعني اللي كيذهب الهموم والغموم وكيجلب لنا الرزق والخير والبركة. فنكثروا من الاستغفار، نكثروا من ذكر الله سبحانه وتعالى باش نبدلوا الطاقة السلبية بالطاقة الإيجابية.